احلى حاجه ان هي النهارده نزلت راحت تجيب حاجه مش موجوده، ترجع بقى لا انا الحاجات دي هاكلها لوحدي، الحق اكلها بقى بسرعه قبل ما هي تيجي احسن ان انا عارفها. ليكوا ايه هنا كده حد ايه ما يجي وانا هاجي اكل دلوقتي ليكوا. انا سامعه صوت بره، هو بابا جه يا كوكو؟ بابا جه؟ ايه ده يا كريس؟ انا سامعه صوت بره، هو بابا جه؟ طب تعالى نشوفه. فين بابا ده يا كوكو؟ وانت بتكذب، بابا ما جاش. ايه ده يا كوكو؟ ايه ده مين جاب دول؟ لا استنى احنا نفتح ونشوف. بس انا خايفه افتحهم بابا يجي يشوفني وياكلهم. اقول لك على حاجه يا كوكو، انت هات المعلقه وتعالى نطلع ناكلهم على السلم بره بسرعه يا كوكو قبل ما بابا يجي. اهو كوكو المعلقه اهي، يلا بينا. يلا تعالى ناكل على السلم بره. شوفوا يا نهار اسود، راحت الحاجه فين؟ الباب ده ايه اللي فتحه؟ بتجري؟ طب ماشي ابنك هتعرف.